نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، نور هذه الأمة وضياؤها، وشفيعنا يوم الحساب. والله لا خير فينا إن لم نقف اليوم لندافع عن رسول الله محمد. لا خير فينا إن لم نستغل منابرنا للدفاع عن ديننا، وهم يستغلون منابرهم ونحن نتجاوز بحجة حرية الرأي، أو ليخرج أحد فينا ويقول لا تخلط الدين بالرياضة، لا تخلط الدين بالسياسة. وإن خلطوهم قلنا ايش علينا، حرية رأي وهذه حياتهم، واحنا عندنا حرية رأي أيضا، وسندافع ونشد على أي حراك فيه نصرة لرسول الله والإسلام. فنحن أمة أعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله.